montage va-et-vient. Un montage va-et-vient est un montage électrique qui permet d'éteindre ou d'allumer une lampe à partir de deux interrupteurs. Les interrupteurs référence 6 عندنا زوج. هادو هما les interrupteurs référence 6 ou bien les commutateurs référence 6. هادو لي نافيت خدينا هاد ليكزامبل. هادو لي نافيت وهذا الفاز. دابا الثاني هنا لي نافيت وهذا الفاز. الثالث لي نافيت الاول الثاني هادو هما لي نافيت وهذا الفاز. المونتاج الكتريك اللي يمكننا نشعلو بها ونطفيو مصباح او عدة مصابيح انطلاقا من جوج الاماكن مختلفة. اكزامبل 2 عندنا هنا دو لامب اون باراليل دو كوميتاتور ريفيرونس 6 كما شفنا. دونك هادو هما لي نافيت عندنا الفاز وهذا السورتي ديال الفاز فيغ لي لامب وعندنا النوتر فيغ لي لامب يعني هادو دو لامب اون باراليل. دونك شفنا المثال الاول يعني ان سول لامب هنايا وكاين دو كوميتاتور ريفيرونس 6. دابا هنايا دو لامب اون باراليل دو كوميتاتور ريفيرونس 6 يعني يمكننا نديرو حتى زوج ولا ثلاثة ديال لي لامب الى اخره. مونتاج فاي فيان اكزامبل 3. دونك المونتاج فاي فيان مختلف على المونتاج الاول. كما كتلاحظوا عندنا هنا لي نافيت دونك 2 مع 2 شفنا الان مع الان. دابا 2 مع 2 كما كتلاحظوا هذا هو الكوميتاتور ريفيرونس 6 وهذا الكوميتاتور ريفيرونس 6. عندنا دو كوميتاتور عندنا هنا لا لامب فاز نوتر. دونك كنديرو لي نافيت الان مع الان 2 مع 2. هذا مونتاج مختلف على المونتاج الاول. كما كتلاحظوا هنايا غادي نديرو الفاز نجيبوه هنايا ل2. دونك الفاز غادي نجيبوه ل2. غادي نشوفوا عاوتاني هنايا النوتر غادي نجيبوه ل1. دونك كما كتلاحظوا هو النوتر غادي نجيبوه ل1. دونك عندنا الكوميتاتور ريفيرونس 6 الاول الكوميتاتور ريفيرونس 6 2. دونك عندنا هنايا هادو هما لي كومان. الكومان الاول الكومان الثاني هادو لي نافيت الان مع الان 2 مع 2. جبنا هنايا النوتر الان والفاز او جبنا هنا ل2. دونك هادو لي سورتي هادو ديال لي كومان كما كتلاحظوا هنايا السورتي الاول غادي نجيبوها لا لامب السورتي الثاني غادي نجيبوها لا لامب. دونك في هاد الحالة هادي في هاد الحالة اما كما كتلاحظوا هو النوتر هو دايز هنايا والفاز هو دايز هنايا. دونك لا لامب في هاد الحالة غادي تكون الومي. غادي نشوفوا هنا الباساج ديال لو كورون هو الباساج ديال لو كورون هو دايز هذا النوتر هو. دونك في هاد الحالة لا لامب غتشعل. كما كتلاحظوا هو النوتر دايز في هاد الاتجاه والفاز هو دايز في هاد الاتجاه. دونك هنايا لا لامب غتكون الومي في هاد الحالة. دونك الا غيرنا هنا الكوميتاتور دونك الا غيرنا هنا الكوميتاتور شنو كتلاحظوا هنايا. دونك عندنا النوتر ما عندوش لو باساج هاهي هنا اوفير هنا راه اوفير. دونك هنايا الفاز هو دايز في هذا الاتجاه والفاز عاوتاني هو دايز في هذا الاتجاه. دونك لا لامب غادي تطفى في هذه الحاله ما خصهاش تكون الومي. دونك هنايا كما كتلاحظوا عندنا هنايا الا بغات تكون الومي خصك تبدل بوزيسيون ديال الكوميتاتور. دونك على حسب بوزيسيون ديال الكوميتاتور اما هذا كيسميوه بالدارجه الفاي فيان شينوا يعني كيعيطوا له في الدارجه الفاي فيان شينوا. هذا هو ممنوع نورمالمون. علاش؟ لحقاش ما يمكنش دوز هنايا لي زانتيريبتور كدوزو من الفاز والنوتر. دونك سي انتردي هنايا. غادي نشرحوا دابا المونتاج فاي فيان كيفاش غادي يدوز لو باساج ديال لو كورون يعني من الكوميتاتور الاول الكوميتاتور الثاني وهنا لي نافيت. دونك غادي نشوفوا هنايا عندنا لي نافيت الان مع الان وعندنا 2 مع 2. دونك كما كتلاحظوا عندنا الان مع الان و 2 مع 2 هادو هما لي نافيت. دونك غادي نجيبوا الفاز الكوميتاتور الاول السورتي ديال الكوميتاتور الثاني غادي نديوه هنا لا لامب. هنا لا لامب في هاد البوزيسيون هنايا كما كتلاحظوا دايز لو كورون ها هو لو باساج دو كورون يعني غادي لا لامب غادي تكون الومي في هاد الحاله. علاش؟ كيكون فيرمي هنايا وهنا هي النوتر ديالها مباشره. دونك لو باساج دو كورون دونك كتكون الومي. الا بغينا هنا نطفيو هاد لا لامب خصنا نبدلو هنايا البوزيسيون ديال هاد الكوميتاتور ريفيرونس 6. مونتاج فاي فيان ريزومي كما كتلاحظوا عندنا هنايا انواع ديال لي كوميتاتور ريفيرونس 6.
المونتاج فاي فيان الاول اللي شفنا هادوما لي نافيت الان مع الان دو مع دو. عندنا الفاز هنايا الفاز ديال الكوميتاتور كيمشي لا لومب والنوتر مباشره لا لومب. دونك هنايا كنشوفو كينبدلو هنا البوزيسيون، يعني البوزيسيون ديال الكوميتاتور ريفيرونس 6 كما كتلاحظوا هنايا. دونك البوزيسيون كما كتلاحظوا الان هيا في الان هنايا لا لومب راها ايتان. دونك غادي تكون هنا في البوزيسيون تكون الومي. دونك غادي نشوفوا هنايا كيفاش غتخدم. دونك الفونكسيونمون ديال الفاز ها هو لو كورون كيدوز باساج من الكوميتاتور هنايا لدو مع دو لي نافيت كيمشي لا لومب. دونك لا لومب هنايا الومي الروتور ديال لو كورون هنايا. دونك الفاز ها هو السورتي ديالو كيمشي لا لومب مباشرة. إلا بغينا نطفيو خصنا نبدلو غير البوزيسيون ديال الكوميتاتور. هذا غير ريزومي. مونتاج فاي فيان اكزومبل 3. اكزومبل 3 مختلف على الاكزومبل الاول. دونك عندنا هنايا الفاز نوتر لا لومب كوميتاتور ريفيرونس 6 1 كوميتاتور ريفيرونس 6 2. دونك عندنا هنايا لي نافيت الان مع الان دو مع دو. عندنا لو كومان هما هذا الكومان. كما كتلاحظوا هنايا غادي نشوفوا غادي نديرو دو مع الان. اختلاف كبير ما بين الاول والثاني. دابا هذا مونتاج مختلف على الاول. دونك دو مع الان وغادي نديرو الان مع دو مختلف هنايا كما كتلاحظوا. دونك عندنا الفاز هو هذا وعندنا لي نافيت عندنا دو مع الان وعندنا دو هنايا مع الان والكومان مع الكومان. دونك شنو كتلاحظوا هنايا غادي نديرو واحد الباساج لا لومب. غادي نجيبو هاد لو باساج ديال لا لومب اللي هنايا السورتي ديالو غادي نجيبوه من الان. دونك كما كتلاحظوا هنايا من الان جبنا الباساج ديال لا لومب. دونك ها هو الفاز ها السورتي ديالو كما كتلاحظوا ها هو السورتي هنايا كيمشي مباشرة لا لومب وعندنا النوتر مباشرة كتمشي لا لومب. دونك غادي نديرو هنا لو باساج دو كورون ديال التيار الكهربائي. ها هو لو باساج دو كورون كما كتلاحظوا ها هو لو باساج كيدوز من هنا السورتي ديالو كيمشي مباشرة لا لومب. لا لومب كتكون الومي. النوتر ملاحظة هنايا النوتر ديريكتومون لا لومب. اوتر اكزومبل نفس الشيء عندنا النوتر مباشرة كندوه لا لومب. عندنا كوميتاتور ريفيرونس 6 1 كوميتاتور ريفيرونس 6 2. عندنا الفاز لي نافيت عندنا الان 2 مع 2. دونك غادي نديرو مونتاج مختلف على الاخر على المونتاج اللي دازو. دونك غادي نديرو هنا الكومان مع الكومان. كما كتلاحظوا عندنا الفاز غادي نديروه مباشرة الان مع الان هادو هما لي نافيت. غادي نديرو 2 مع 2. دونك كما كتلاحظوا هنا درنا الان مع الان. دونك 2 مع 2 السورتي هنايا غادي نديوها مباشرة لا لومب. من 2 مباشرة غادي نديوها لا لومب. في هاد الحالة هنايا غادي ناكسيونيو على الكوميتاتور ديال ريفيرونس 6 هذا غادي يدوز لو باساج دو كورون من هنايا كما كتلاحظوا التيار ممر ديال التيار كيدوز لهنايا ولا لومب غتكون الومي في هاد الحالة.